ما ندخلش من. Vas-y. ايمان. اليوم اكيد جيت باش ندير واجبي الانتخابي من اجل الجزائر، من اجل بلادي، ككل مرأة جزائرية، ككل بنت جزائرية. الواجب الانتخابي ضروري من اجل حماية الوطن ومن اجل الحفاظ على السيادة الوطنية. اليوم ان شاء الله نكون اخترت الرجل المناسب ويكون في المكان المناسب ان شاء الله. وكما شفتوا انا كل الدعم للمترشح الحر عبد المجيد تبون اللي هو بحد ذاته وقف معايا وساندني. انا كذلك اليوم لازم ندير واجب الانتخابي من اجل الجزائر ومن اجل الجزائر المنتصره ان شاء الله. نقولوا. اكيد هذه المرة الثانية وانا نؤدي الواجب تاعي الانتخابي. نتمنى من كل الشباب ومن كل الشابات يقوموا بالواجب الانتخابي لانه هذا حقهم وحق الجزائر عليهم ان شاء الله. نتمنى من كامل كذلك النساء الجزائريات يجوا يقوموا بحقهم وواجبهم الانتخابي. اهمية كبيرة انه الجزائر اليوم راهي في حمله انتخابية رئاسات لرئيس الجزائر اللي يقود هذه المرحلة. تسمى هذا شيء ضروري من اجل الجزائر، من اجل الجزائر من كلتا النواحي، من اجل الجزائر المنتصره، من اجل الجزائر القوية. لهذا الشيء لازم كامل نجو ونقوموا بالانتخابات. انا اليوم قمت بواجبي ونتمنى ان شاء الله من كل الشباب. اكيد الرئيس اللي يجي راح يقوم ان شاء الله يقوم كل ما عليه باش يطور هذا البلاد. نتمنى ان شاء الله هذا البلاد تتطور، وانا جيت اليوم باش نقدم صوتي.